حيدها، c'est bon، حيدتها حيدتها. شطاري، شحال من عام؟ نجيك من الاخر، في عمري 30 عام. ناري ناري، اي وما عرفتي كنحس l'énergie ديالك، عرفتي درتي لي، هجمتي لي على وراه درت بحال هكاك لمو، داكشي علاش دابا شوفي فيا الخلعه. تفتمو alors ma belle-mère ريشتها، انا اللي ريشتها، ما خليت فيها غير اللي نسيت. غدايدي كاملين ديال، عرفتي، toute ma vie، كاع الفقصه اللي هازه في قلبي خرجتها فيها. استغفر الله. كتسمعيني مزيان ياكي؟ oui. كتسمعيني مزيان؟ كنسمعك. من داك الشيء كيفاش ريشتي دوزتك، قولي لنا اش دارتك. قولي شنو ما شوفي، نبدا لك منين نبدا لك، انا ما عرفتش. وعندك والده مع الراجل؟ ما تقوليش واش بنات ولا ولاد، واش والده ولا ما؟ لا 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 لا، ما ولداش. انا اصلا عاد تزوجت هذه même pas 8 شهور هكاك، 8 mois هكاك. و déjà ريشتيها؟ آه، ريشو. فيا الفقصه، فيا بزاف د الفقاصي، فيا الفقصه ديال قصر مني، فيا بزاف د الفقاصي. شوفي، نجيك من الاخر، نقول من الاخر ولا من الاول ولا ما عرفتش. المهم انا نقول لك، انا كنت ساكنة في فرنسا، دخلت المغرب على ودو. قال لي شوفي، تلاقينا في، المهم في واحد القنت، بلا ما ندخل في détails حيت ما عطينيش المدن باش ما تندميش، عطيني المفيد. تلاقيتي به، قال لك رجعي للمغرب نتزوجوا حكا في المغرب، ايوا. تلاقيتو هو en vacances وانا en vacances في واحد البلاد، وبقينا هكا en contact، وتلاقينا نيت عندك تماك نيت فين كنتي نتيا. انا كنت ma cousine elle s'est mariée، مشيت لتماك. هو كان en vacances مع واحد صحابو، واحد son cousin، road trip ما road trip. المهم داز داك الشهر ديال road trip ديالهم، من بعد عاد بدينا كنهضروا. ايوا قال لك اسيدي باش نتزوجوا والو tu vas laisser tomber ta vie في فرنسا وتدخلي المغرب. هما سواسة، عندهم الفلوس ابا عن جد. انا عندي ال nationalité، j'ai صافي، je me suis dit bon tant pis، غادي ندخل نشوف. دخلت لالا، قولي، شوفي انا نعطيك الشهوره مخربقين شويه، ولكن غير باش زعما تفهمي شحال espacé. قولي بحال تزوجنا في سبتمبر، مشينا lune de miel، بحال قولي ديسمبر مات ليه باه. ايوا. مات ليه son père. انا في مدينة وتصلتو في مدينه، كيمشي كيشوفهم ماشي مشكل. شوفي، 40 يوم كاملة من مور الموت كيمشي كيبات معاها، انا ما قلت حتى حاجه. كيبات معاها tous les ولا هو الصغير ولا هو الكبير؟ لا، هو c'est le seul frère، هو en fait c'est هو الوليد الوحيد، mais ses sœurs كاينين على برا مجوجين des étrangers. C'est normal que غادي يبقى مخشي تحت كمو، c'est normal. ايه، شوفي، بقى فيا الحال. عرفتي انا وياه في lune de miel، شوفي، شتي ديك 3 ايام الاولى، قسما بالله مشينا حتى المالديف. انا ديك، شتي ديك الليلة اللي كنا فيها، قسما بالله مايا ما كنت كنشوف، شوفي، الكوا والناس. وهادي هي lune de miel. وقصور، هادشي كامل قصور، ولكن beau gosse معلان. انا اصلا علاش عجبني؟ حيت beau gosse وعنده الفلوس، هادشي علاش عجبني. والقصوريه؟ اما الطوله، شوفي، قصير مسكين. وصيفط لك تصاور العرس تضحكي. 6 سنين. جبت تليفوني الاخر، بغيت، بلاتي بلاتي، بغيت نشوف، بلاتي نجيب تليفوني الاخر. بقى فيك الحال. عجبتيني. بلاتي. فين هو تليفوني الاخر؟ الدار ما كبيراش، الدار محسوبه، ما كاينش هنا، غير باش نشوف الديكور كي جا. المهم دابا نتوما درتو داك بالضحك. بلاتي، نتوما درتو داكشي مزروب شويه، اجي. لا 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 لا، شوفي شوفي، والله شوفي، on a passé un an à se parler. اه d'accord، OK، d'accord. فهمتي، انا هنايا هو تماك، حيت انا نقول لك علاش قلت انا هنايا، حيت انا هربت لفرنسا دابا. انا كنت هنايا، هو تماك، كنا كنهضروا مرة مرة يجي en vacances ici، on se parlait au téléphone tous les jours. شوفي، على انا قال لي démissionner، démissionnit، j'ai démissionné sur place. وماشي زعما، راه كنت كندير في JP Morgan وال salaire خدو قداش، خليت كلشي، قلت له والله تتابعك حبي تما مشيتي، يلا زيد زيد، دخل دخل، صافي. دابا مات ليه باه. مات البو. المهم الفلوس كاينه، العاقك مرتاحين ماديا. الفلوس كاينه ولا ما عرفتش كيقولوا لا. هكذا. هذيك. ايوا، اش طرا؟ Alors نهار 40، d'accord، داروا 40 ديال son père، داروا 40، جاو خواتاتو من برا، جاو la famille، كانت الدار عامره. واش قال لي؟ نهار 40 ديري une petite valise de 3 jours، غادي نمشيو نباتو معاها 3 ايام. قلت له ماشي مشكل، انت نباتو معاك 3 ايام هانيه، surtout que الدار غادي تخوا، صافي، غادي vraiment كلشي يمشي، غتبقى غير هي، وزعما المهم. قلت لها ماشي مشكل. هزيت باليزتي، مشيت 3 ايام. انا كنصاوب باليزتي نرجع للدار، كتصاوب حتى هي باليزتها. قلت ليه خويا، امك فين غادا؟ قال لي معانا. قلت له فين؟ ما مشاورتو. قلت له معانا، وشوف انا جايبه باليزه غير صغيره، عرفتي دوك les bagages ديال ال carry-on. صغيره، عرفتي دوك هي شنو الباليز اللي هازه، عرفتي دوك les ديال en soute ديال 23 كيلو ديال la RAM. كبار. هادوك ويلي قدهم قداش، وكتجمع ثلاثه، هانتي هما بويض بثلاثة بهم، كتجمعهم واحد حدا الاخرى حدا الاخرى، كتجمع حوايجها. قلت لي قول لي شحال غتبقى، حيت هاد الحوايج راه ماشي ديال يومين. ما يقدرش يجاوبك على السؤال. وجاوبني، كذب عليا ولد الحرام. قال لي واحد السيمانه، لا ماشي سيمانه، قال لي سويمينه، قال لي واحد السويمينه ولا 2 سيمانات. هي دوك 3 ايام بعدا، حيت انا ديك دوزت مع ديك 3 ايام هو كيضرب السوسيه، نغ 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 نغ، مع احتراماتي للسواسه. وهادشي باش كيعجبوني، شوف باش كيعجبوني سواسة اللي كيعلموا ولادهم اللغه، j'adore. ويلي بناتها ال Cartier وال Rolex. وشتا انا كنعرف سوسيات، كنعرف امازيغيات جهة تفراوت. بعدا الناس ديال تفراوت كيعلموا ولادهم اللغة بدون نقاش. دابا كتلقاي كيليميني. شوفي من تفراوت، من تفراوت. ديري لي التحيه، ديري قردفي قردفي قردفتي ليا. تحية تحية تحيه، قسما بالله من تفراوت. ما عرفتش علاش ما كتجبدوش هاد l'oracle اللي فيا، ما كتجبدوهاش في ديك المقاطع اللي والله تا واعره، tu es incroyable، je te jure. شوفي، à chaque fois je regarde tes lives، je me dis هادي مقوده بالجهد، بغيتو ولا كرهتو مقوده بالجهد. Donc entre parenthèses، تحية للناس تفراوت بالضبط، كنهضر تفراوت، ولادهم دابا صغار وكيعلموهم يهضروا بالامازيغيه. كيليميني ديال 2026 عندهم 3 ans، 4 ans، 5 ans، كيهضروا معاهم بالامازيغيه. والتحيه للناس تفراوت، حيت كنهضر على الناس تفراوت حيت كنعرفهم شخصيا، عقليتهم ك ADN كيديروا هكا مع ولادهم صغيورين، كيفهموا، كيهضروا بالامازيغيه. واش شتي عنده واحد اختو، حيت اختو ساكنة في هولندا. كتعلم ولادها الامازيغيه. ب l'anglais والهولندي. Yes، والتحيه ليهم، واعرين، برافو. لا لا، واعرين واعرين. Donc كيدوروا العروبي، داكشي ديما داكشي بيني وبينك، داكشي علاش واعرين على العروبيه، داكشي من التحت. لا لا، حتى حنا العروبية واعرين، ما تكذبيش، لا لا. شوفي العروبي، شوفي العروبي غاجي فمو قول ويقودها ويبوس لك راسك وسمحي لي ويخلصها باش ما جات، ولسان ما فيه عظم. الامازيغ. وانت انا تا هما ما كيفهموناش كيفاش كيجي عند ma famille، ما كيفهموا والو مسكين. اختي الامازيغي، الامازيغي هو الامازيغي. شفتي شي حاجه؟ واش شفتيني شي دايرة شي حاجه؟ دويت الصباح، ها الامازيغي داير لك. اوا حتى الصباح وبقى العروبي يحيح عليه، اقول لها وقول لها هي هذيك، ومن بعد يقول لك لسان ما فيه عظم والمسامحه وحنا ناس طيبين وذبحوا الحواله وجيب ال traiteur وصافي دوزو هكا. انا عروبية pro max. Même dans notre couple c'est ça، انا هي ديك الكلبة عاو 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 عاو، هو غير سكات. تحياتي للناس ديال تفراوت، انا الناس ديال تفراوت واعرين، خدمت معاهم وتعاملت معاهم، التغياز الغدر ما كاينش، dépassement د الحدود ما كاينش، كاين غير الخدمه، اقاريضن اقاريضن اقاريضن، العاقه خدامه، قوة الهضرة ما كاينش. تصفيقات الناس ديال تفراوت من هذا المنبر. تحية تحية لزوجي العزيز الا سمعني، تحيه. سمح لينا خويا، ريشات لك العروبية امك، سمح لينا خويا، سمح لي، المسامحه، لسان ما فيه عظم، المسامحة خويا. لا لا، صافي قوتها، صافي، والله الا قوتها. لا. المهم لا لا، ما وصلتي لي، هما ما عندهمش هادشي د اليدين والترياش، ما عندهمش. لا ما عندهمش، ولكن bien fait pour. شوفي، والله الا كنعاود لك وكنترعد وخايفة على mon couple وعلى ma relation مع راجل، ولكن مزيانه. لا، tu as toujours peur. Attends، attends، attends. نعم. بلاتي نديكاجي ودني، يمكن ما سمعتش واش قالت mon جيتي فنه بالصفر، جيتي فنه. ولكن قلتي un couple، tu penses que ton couple existe toujours؟ J'espère. لا لا، والله تسمعي. Mais tu rêves بالالوان. Mais c'est terminé, ma chérie, fais ton deuil. ريشتي ليه مو غيرجع معاك. تي راه واخا تكون والداه حراميه، شي واخا تكون والداه جروه، واخا تكون والداه جنيه، واخا تكون والداه اش غنقول لك، mais c'est foutu, ma chérie. يمكن مايا، ولكن هو راه objectif، زعما ماشي شي واحد اللي والله هانتي. حبيبي. واخا هانتي، واسمعي قبل ما تحكمي. بلاتي نقول لك. الوالدين. شي عروبي ودوزها لك امازيغي، tu rêves بالالوان. سمحوا لي درت لكم ضحكه الشيخات، mais c'est pas grave اصلا. احسن شيخه. انت عجبتيني نتصاحب معاك، زعما انا ملي كنت حاماو على شي واحد. ايوا داك الشيء، خاصك شي صاحبه شلحه باش يلا تكالميك، وانا خصني شي صاحبه شلحه يلا تكالميني، ما نتلاقاو ونوضوا العافيه. كنغلبوهم مجهدين. بزاف. تعروبيت. بزاف. مجهده للاسف. وعاد شوفي والدينا كيتزوجوا عروبيه بعروبيه، فهمتي؟ ماشي دابا نقولوا مثلا انا المهم كوريه مشات خدات شي شلح ميتي ليه لا، ما والديه، c'est pas كايناش grave. هادي. لا سمي ميتي ليه والديه وغياخذ عروبيه و c'est pas grave، غيعيشوا في كازا غيخلطوا شوية الدم، c'est pas grave. ولا نقولوا المهم كوريه مشات خدات شي فاسي تا هو والديه ميتين ولا مقوده عليهم وتخلطات القضيه، لا، المهم كوريه خدات مزابي. تا انا با من خريبكا وامي من جديده، هادي راه ما نعاودش لا. عليك بالعافيه. Mélange. Un mélange de fou, un mélange de fou. Donc حنا ضحايا الاختلاط الذي لا ما كانش خاصو يكون مختار. ناري هادشي ديال ضحايا مجتمع عروبي. حنا ضحايا الاختلاط اللي ما كانش خاصو يكون يتخلط، فهمتي؟ والله شوفي شوفي، انا راجلي كيقول لي ولا ما عرفت سميتي كيف بغيتي، mon ex. Ton ex, arrête de dire mon mari, c'est ton ex. Mon ex، انا راه كيقول لي كدوي بحال شي وحده، واحتراماتي les femmes de ménage bien sûr و les bonnes، احتراماتي. التهيطوكيت كاينه التهيطوكيت. تيقول لي كتهضري بحال عمرك ما قريتي ديك فرنسا. عرفتي كيشوف ال passeport، عرفتي هو عنده passeport مغربي باش كنسافر خدامه في جيب. تيقول لي passeport ك ما تستاهليش داك الاحمر، والله ما تستاهلي. يقول لي شو كي كتهضري. اختي كنفهمو وكنحاسين به. انا كنفهمو. ولكن عجبتيني، هادشي اللي عطا الله، انت هكذا. المهم قلتي لي شحال غتجلس معنا؟ المهم قال لك غتجلس معنا واحد 2 3 semaines، ياك؟ لا، ما قاليش 3 semaines، قال لي سويمينه. قسما بالله هذه الكلمة اول مرة سمعتها داك النهار، قال لي سويمينه، اللي عمري ما سمعتها من عنده هذيك سويمينه. جا، شوفي فاش جات معانا بعدا تلقى القران حتى لحد في الطوموبيل. بعدا هي اللي راكبه القدام، انا ما عجبتنيش هذه راكبه القدام وطلقه رجليها هذاك. وطلقه عليك القران ولبسه الابيض، ولبسات الابيض. لا، على هي ما لبستش البيض كاع، هي 40 يوم وداك الشيء ما لبستش البيض. صافي قال لك بدعه، قال لك عندهم بدعة بدعه. Oui. صافي مشات معنا للدار، دخلات عطيتها واحد la chambre، عرفتي في القنت ديال الدار. قولي لي علاش؟ باش ملي ما تسمعكمش كتكواو. شكرا. باينه. جاتك logique. Logique. Voilà، والدار كبيرة الحمد لله، وقلت لها انت شوفي هي تبقى لتحت حنا الفوق، ما نسمعوها ما تسمعنا. شوفي ما عاودش قاصني، تيقول لي انا je peux pas، تنقول ليه شوف اجي غير، وكنبقى غير نتحلون عليه وكنلبس غير نويزات ما نمردوش. تيقول لي سيري بدلي، كنقول ليه خويا علاش مالك؟ J'essaie d'initier des trucs، كندير des، شوفي كيقول لي tant que ma mère elle est sous le même toit ما تقيسني ما نقيسك. D'accord. احترمت نهار الاول، نهار الثاني، نهار الثالث. شوفي. وباينه فيك الحراره، وباينه فيك الحراره. فيا الحرارة واختي في ما عرفتش اختي، انا جاتني هو اللي جاني بارد ولا ما عرفت لمو ما علانا. واحد النهار سعرت، قلت له يا غتجبدو يا غنجبدو انا. يا غتجبدها مع امك. كنفهمك، والله حتى كنفهمك، قسما بالله je te comprends, c'est frustrant. ايوا frustrant، وهي جالسة عرفتي دايرة la dépressive في البيت، elle sort pas، elle mange pas. وجهها ناري. وكتجي عندنا واحد السيدة كتعاون في الدار، عرفتي كتجي كتقول لي شوفي راه كنحط ليها الماكلة ما كتقيسهاش. لا راه كدابه، قال لك عرفتي شنو، دايرة واحد الكاميرا انا في الجرده شاده شوية في الكوزينه، قسم بالله الا كتفيق في الليل، قال لك هي كتصلي الفجر كتنوض كتاكل شي ديك الثلاجة كاملة كملاتها. وبالنهار كدير لكم ما قاداش مdéprimée. بالنهار ما قاداش مسكينه، عطيني غير تميرات، عطيني النغ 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 تميرات، كنعطيها التميرات وهي راه كتقضى ليا في الثلاجه، ماشي مشكل. واحد النهار نوضناها صباط، صافي نوضناها صباط بالمعقول، انا كنغوت وكيقول لي عليك وانا عرفتي شنو دخل لي الشك، بديت كنقول لك من هذاك كيمشي كيقضي غرض بلاصة اخرى، ياك ما c'est لي زعما j'ai trouvé ça bizarre parce qu'on est passé والله ما انا deux fois par jour minimum à zéro. Oui. ويلي والله راه كيدخل لك الشك. حبيبه، je te comprends parfaitement. وليتي تدوري في عينيك. شكرا، قسما بالله الا شكرا، فهمتيني. عرفتي شنو؟ قسما بالله ما كان جاملك. الله غتصدم. والله ما كان جاملك. Je te dis ce que je pense، c'est extrêmement frustrant تكونوا من deux fois par jour والحرارة نايضه بيناتكم، جات مول الدار ويسد عليك الروبيني ويخشي التيار. اه، zéro. كاع سيمانه سيمانه راه درتي معاه موت مزيان، ايوا. اللي صدمني encore plus هو شتي حتى فاش ما كنديرو par exemple والو، لا غير قصتو. كتحسي بالحرارة كاينه. وعرفتي دابا راه والو. C'est psychologique، حيت مو كاينه في الدار، il s'interdit même d'y penser، c'est un fonctionnement هو مقادو في مخو. ايوا كملي. ايوا المهم بديت كنغوت كنغوت، واش يقول لي غير tais-toi، tais-toi، calme-toi، calme-toi. انا شي كيقول لي calme-toi، عاد كنزيد سمعت la converse ويلي، قلت لها عرفتي كاع المعيور سمعت بعدا. قلتي لي هي؟ سمعت شي هضره. قلتي لي هي؟ لا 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 لا. هذيك اللي قلتيها، هذيك اللي قلتيها عمرو ما تعاودي تشوفيه كاع. لا لا لا، هذيك كنقول ليه كلشي، لا هذيك حيت ماشي ما فيهش. حيت c'est pas vrai، حيت c'est pas vrai. ايوا كملي. شوفي، قد طولتو قد داكشي هو قصور. اه راه كاين واحد العرق قداتو قدتيو، ها كاين واحد، ولكن غيكونوا يديه كبار، لا؟ يديه كبار، رجليه كبار. صافي، غير الطول اللي ما كاينش. وجهه قسما بالله الا في واحد l'énergie ديال طوال ومسكين قصير، اش غيدير مسكين؟ ايوا ما علينا، انا بديت كنغوت، قلت لك هي سمعات، باش عرفتها سمعات. نعسنا وسالينا، لا غد ليه قسما بالله ما جالسين كنفطروا، هو كيخرج بكري، جالسين كنفطروا انا وياها، ديك السيدة كتحط لينا ما، وقسما بالله كنعقل طبسيل البيض تحط وانا نسمع قحبه، elle a chuchoté. انا قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، impossible، اويلي اويلي، هذه غير انا ولا داخل فيا الشك؟ ما يمكنش، ودني ماشي vrai. لا ماشي بصح. دوزتها العشية عاوتاني جالسة كتصلي، انا دايزه مقدم هذيك الصلايه، هي كدير السلام عليكم السلام عليكم، وانا نسمع عاوتاني القحبه. قلت لها انا كنعيط لها طاتي، هذاك وجه ماشي وجه طاتي كاع، كنقول لها، قلت لها طاتي واش قلت هضرتي معايا؟ قالت لي لا بنيتي، لا لا، نغ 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 نغ، لا لا. Le lendemain مايا قالتها لي بحال هكا، انا خارجه من la salle de bain، دايرة عليا la serviette، وعندي انا la salle de bain ديال البيت عندنا تبوشه منها واحد deux trucs، كندوش في هذاك ديال les chambres الاخرين، خارجه قسما بالله الا قالتها بحال هكا قاحبه. ايوا. انا ما درت، هي عرفتي شنو دايزه دايزه دايزه، فهمتي؟ دايزه ماشي حبسات تعايرك في وجهك، دايزه. وانا نجرب داك الشال اللي لابسه واحد الشال، جريتها منه طيحتها، قلت لها شنو قلتي؟ بحال هكا كنعقل. شوفي انا واحد لقيتها blackout، سعاد ويلي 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 ويلي، صافي عطا الله الخدامة سميتو سعاد. سعاد قالت لي هي اللي عاودت لي شنو طرا. حيت انت عييت ترفعتي ترفعتي ترفعت، ولا تقولي قحبه بيني وبينها. لا ما تعايركش قحبه الصراحه. داري bon داري entre guillemets دارو ما تعيقوش. وكان وشحال مرة سولتها كتقول لي لا ما هضرتش معاك بنتي. هذاك السم pro max، هذاك السم pro max. لا وبغات تدخل فيا الحماق. ايوا لا لا، ça se dit pas، elle a pas le droit تقول القحبه، هادشي ما كيتقالش. شوفي هي دارت واحد la réaction وانتي شرحيها ليا. قولي. داك la salle de bain اللي انا كنت كندوش فيها، شوفي ناضت، انا هنا عاد بديت كنفيق، انا عاد بديت كنتفكر شنو عاد je me rends compte شنو درت. دخلت لديك la salle de bain تلقات الماء سخون لدرجة البخار بدا كيخرج من ديك la salle de bain، البخار البخار البخار. انا بديت كنترعد. عرفتي اش درت معايا؟ ما تضحكيش عليا و n'essaye pas de comprendre pourquoi j'ai réagi comme ça، والله العظيم je sais pas. جمعت باليستي وخرجت قبل ما يجي، جمعت باليستي طق طق طق، عرفتي جامعه تخربيق. عرفتي شنو لقيت في الباليزه؟ كيلوطات، ما عرفتش علاش، ما عرفتش قال لي راسي. نقية نقية بعدا نقية الكيلوطات، شوف الكيلوطات نقية مزيان. ها لا ولكن ما كاينش سوتيامات، ما عرفتش علاش. حيت نقية، حيت نقية. المهم les culottes و des trucs qui servent à rien، ما تلبس مرفوعة، مرفوعه. ما عرفت علاش. مرفوعه. ولكن علاش حلات الماء طايب ما سخونش؟ ما عرفتش، ما خلعتني خلعتني خلعتني. عرفتي بديت كنقول لي بغات تحمقني ولا بغات تجبد لي الجنون ولا ما عرفت شنو، sachant que هي قسما بالله الا قبل ما يموت با كنعقل واحد النهار مشينا عندهم، كندير une salade ديال le riz، وداك le riz كبيت داك الماء، عرفتي كان كيطيب في الماء، وكانت هي معايا في الكوزينة وكبيت داك الماء، تقول لي لا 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 ما ديريش الماء سخون غيخرجوا الجنون. بربي. تحرقي جن، تحرقي ولد جن، ما عرفتش كي قالتها. تخربيق، كملي. شوفي، تيقي او لا تتيقي، crois-le ou pas. Je te crois. انا في الطريق بلوكيت وانا صايقه، كان كما كنترعد، بلوكيتو هو، بلوكيت ma famille، بلوكيت كلشي. مشيت عند صاحبتي ما qui habite pas loin. واحد الوقيته كتبت لماما quand même. عرفتي بعدا كنلقى les numéros masqués، عرفتي واش كتعيط لشي واحد كنتي مبلوكي نمرتو كيعيط لك ب numéro masqué كيصوني عليك quand même. لقيت هكا numéro masqué، ما عرفتش شكون، ما عرفتش واش هو، واش طاسيلتي واش. J'ai appelé ma sœur، je lui ai dit écoute شنو طاري، قالت لي شوفي. ما تقوليش سميات اختي، ما تقوليش سميات، attention هادشي كيبقى مسجل. واخ، قالت لي راه نايضه القرباله، راه هو كيعيط ل mes parents. قلت لها انا ما نقدرش ندخل، ما عنديش الوجه باش ندخل. شوفي انا mes parents زعما الصراحة surtout mon père كنخاف منه. انا كتخاف من با. À mon grand âge كنخاف منه قسما بالله، حيت il est خريبكي هكا، راه كنتي كتقولي انت النيت راه عروبي نيت، كيخلعني وانا j'ai واحد le respect ما عرفت. مشيت اختي دزت، المهم بلا ما نقول فين باش ما نعرفش. ما تقوليش، ما تقوليش les détails، ما تقوليش les détails ها. تقديت هكا واحد التبيديلات، heureusement زيت معايا passeport ي. انا دابا صافي 48 heures، هادشي راه عاد récent، هادشي راه عاد. oui، هادشي غير دابا. هادشي غير دابا، صافي 48 heures رجعت لفرنسا. شوفي ما انا من النوع اصلا اللي كيخلي مشاكله من موراه، عرفتي ديك كتغطي الشمس بالغربال. Bien sûr. Je l'ai fait toute ma vie، يسحب لي راه كبرت عليها، وانا رجعت عاوتاني درتها. هربت اختي هربت. نقول لك واحد الحاجه، تخيلي انا في المطار كنت رعد كنقول عندك تكون مشات elle a porté plainte وما يخلونيش نخرج، sachant que انا je m'y connais pas، انا تقول لي تخربق انا ما كنعرف عليه حتى حاجه، ولكن جالسة في المطار وانا جالسة كما كاملة كنترعد، تنقول اولي عندك يقول لي حبسي، عندك تكون déjà portات plainte، عندك هادي عندك. الحمد لله داز السالمه. Pareil quand je suis sortie ici، quand je suis arrivée عطيتهم passeport، كنترعد كنقول عندك نكون recherchée. لا لا، pas تنقول عندك. Pas à ce point, mais il y a un risque. دابا tu n'as aucune idée ما دواو معاك؟ شوفي صافي 48 heures وانا كنحاول نهضر معاك حيت انا ما عرفت ما ندير. جاية عندك تسحب لك جاية مغيزيرفيا l'hôtel ولا شي حاجه، انا في اورلي عاد كنقلب على Airbnb، حيت عرفتي اولا نجلس ونطيب وداكشي ما كنحبش نجلس في l'hôtel، كنبغي ناكل ماكلتي. تخيلي في اورلي عاد جالسة كنشوف فين l'adresse وداكشي، عاد كناخذ شي réservation، عرفتي دوك les trucs Airbnb sans que عرفتي كيديروا l'étude de ton truc avant de valider. خديت le premier truc qui s'est validé بالزربه، جيت كنجري خديت Uber وانا نجي وراني غابره. Je suis en contact avec ma sœur، كتقول لي شوفي راه بابا كيقول لك غير رجعي، غير جاوبي، غير هضري. انا اختي ما قلتلاش اصلا فيني انا. هو ما شوفي ما عيط les appels anonymes وليت كنجاوب، كنبقى ساكته نشوف شكون، كنعرف mes parents صافي كنقطع. هو مازال ما عيط لي ما والو، sachant qu'il pouvait très bien. هادي ماشي اول مرة كندير هاد الغبرة، زعما فاش كنا encore، enfin avant de se marier، كنت شي مرات كنبلوكي، كيصيفط لي les mails وداك الشيء. عرفتي دابا ما كاين لا mail لا سمحي لي لا حتى حاجة. ناري على plan. وشوفي راه ريشتا، راه ديك السيدة، ديك خيتي اللي معنا في الدار قالت لي راه فاش جات الطب قالت لك راه شعرها كنطيح في الارض. عرفتي دوك الشلحات كيديروا الحنة والسدر والتخربيق، شعرها احمر، قالت لي شعرها كاين في الارض. ب les détails، la preuve. والله الا شعرها احمر كيخلعني اصلا ناري. وانا دابا سالت واش غندير، ما تقوليش ليا عرفتي قبيلة vraiment نقول لك الحقيقة طيحتي عليا الضيم فاش قلتي لي ton ex-mari، حيت انا قلت فاش غادي يعرف القصة وكتقول لي قحبه، sachant que هو ما عندوش ما تخسر الهضرة وداك الشيء راه غادي pas le droit de la toucher، واخا تقول لك قحبه يا بنت القحبه. بنت القحبه. اختي مايا ما درتها بصح. ما قسما عطيتيش. بالله ما شوفي، ما كنحملش الظلم انا déjà de base. ما تظلمينيش وتظلميني في داري، وكنقول لك بغيتي تدخلي فيا الحماق، تنقول لك شنو قلتي، كتقول لي والو بنتي. والله اختي ما عقلت، انا عقلت عليك الجرة الاولى، عقلت على الجرة الاولى. الشيء الاخر ما عقلتش، je sais. الشيء الاخر اقسم بالله اختي ما عقلت. والله حتى je te crois، je te crois. مشكلة هادي، tu as vraiment، tu as un sérieux problème. ونزيدك واحد الحاجة اخرى، انا عمري ما نتفت شي واحد في حياتي، هذه اول وحده واخر وحده j'espère، mais راني عمري ما قصت شي وحده. زعما انا je suis pas quelqu'un، انا agressive في هضرتي، verbalement نقدر نجرح، ولكن هكا physiquement راه عمري ما وصلت لهاد المواصل. خرجتني على طوعي مع اختي، j'ai pas compris، même moi j'ai pas compris ma réaction. تخيلي انا في الطيارة وكنقول شنو كندير، علاش جي. Je te المهم. comprends parfaitement، ولكن راه c'est catastrophique. Catastrophique زعما شنو بغيتي تعني بها؟ زعما y a pas de retour en arrière؟ Impossible. آه هو Oui. هو ولد واحد عند مو، le seul ذكر. Le seul fils. Impossible. كيبغيني، كيموت عليا، عرفتي جاب لي في الملاك. بلا ما تقولي، حيت غادي يصدقوا، عارفينك مزيان من انت، غير سكتي، غادي يجيب لك اللي يجيب لك حبيبه. ولكن ملي وصلتي انك ريشتي مو، لا اظن بان غدوز لك. ما كان الناس يكتبوا لك، بان لكم بانه غيسمح لها. اش كيقولوا؟ انا عندي les commentaires bloqués، اش حتى انا كيقولوا؟ عندي bloqué، انا تبلوكاو ليا. نقرا لك في يوتيوب اش كيقولوا. No، he loves his mother more. لا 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 لا. Oui. لا، مستحيل، لا لا، non non non. قولي ليه انت tu es possédée، طلع فيك شي جن هو اللي خلاك ديري هادشي. لا شلوح، لا، no way، لا لا لا، impossible. ويلي. راكي صافي. جبتيها لاصقه عشيرتي، impossible، non non. وحده قالت لك oui، يقدر يسمح لك. هادي خصني نتصاحب معاها، ما تكونش عروبيه. وحده اخرى بحالها. قالت لك انا شلحه غادي يسمح لها، شكرا، واخا maybe. مروه قالت لك maybe. وحده قالت لك ديري tu es possédée، قولي ليه راه ما عقلتش على راسي وطاحوا لي. لا، بعدا pour les gens qui disent oui، شنو زعما اولا بعدا شنو هي first step؟ واش انا خصني نهضر معاه؟ زعما انا خصني نديبلوكي ونقول ليه شنو؟ Mais هادي ما فيهاش الشك حبيبه ديالي، انت دايرة كارثه، mais tu doutes. اه. C'est toi qui dois prendre l'initiative، non؟ هو دابا خاصك تكوني مرا ونص، حان الوقت تكوني responsable. Tu dois appeler، tu dois appeler، assumer، وشوفي اش باغي يدير معاك. قول ليه صافي راه اختي راه طلقني على ود هادشي، وانا j'ai laissé tomber ma vie و j'ai laissé tomber mon travail و mon appartement وحياتي كاملة هنايا. انت اللي بغيتي. ايه انا ايه، ولكن ça reste comme un sacrifice. زعما la moindre des choses qu'ils me le rendent comme ça en me pardonnant، راه ماشي شي زابل. وقالت لي قحبه. كتبقى ta belle-mère قالت لك قحبه. سيري هو قوليها ليه. انا aujourd'hui تقول لي قحبه، aujourd'hui حتى انا كون كنت في الثلاثينات ديالك انا كنت سلختها، حتى انا كون درت la même chose. Aujourd'hui ما غنوصلش اصلا تقول لي قحبه، حيت ما غنتلاقاوش اصلا. هي غتجي تسكن وانا غادي نهار كله انا في الزنقة ونتلاقى بها le soir. J'aurais dû faire. هادشي علاش كنقول لكم les lives ديالي زوينين، غتفكروا au moins هادشي فحال هكا. جات عندك للدار، هي déprimée، شامة فيك ريحه الحرارة وقانيه على الدري، وغتكون سمعتكم كتهضروا على الكو انه ما عرف. سمعت ديك الليله، لا لا، حيت ديك الليلة غوتنا بزاف. سمعت الفئة ديال دوك الناس اللي كتقلب على الكو. اذا انت يا قحبه واخا راجلك، اش باغا تقلبي على داكشي؟ ومن عندك عدوستك في الدار، تسطيتي ولا ايه؟ المسخ، فهمتي؟ Pour elle راه c'est pas un truc naturel، المسخ. ولا هي كي جابتو بلوتوث. وقت اخرى هذيك وكنا نحشمو، انا راه عدوستي ما شافتش كرشي حتى ولدت، هادو كيتباهاو، فهمتي؟ ولا ملي كتكوني حامله كيقول لك شيخ شيخ شيخ، وهي كتغطي بحال هكا كرشه باش ما تبانش راها حامل. زعما الا بنتي راكي حامل، زعما راكي مكويه. Oui، حنا انا في طاسيلتي ما عندناش هذا الشيء. حنا كنا كنحشمو حتى كيسيقوا لك الخبار ولدتي، حتى كديري السبوع. حنا ما عندناش داكشي ديال الدوري بكرشك قدام شيخك، قدام خو راجلك، وداك الشيء حشومه، خاص الاحترام. ماشي حنايا انتيا مخرجه كرشك دافعه قدامك، شنو هو داك الشيء؟ قلة الاحترام. شتي انا فاش رجعت من شهر العسل المكووي، مشيت عند la famille كخوالاتي وداكشي، اول دخله. Première question، قسما بالله، mes cousines و mes cousins صغار مساكن كيدوروا، قالوا لي ايوا كي جاك الكوا؟ حنا ما عندناش هادشي ديال العروبيه، العروبيه، العروبيه. ما احسن نقول لهم مجرباه حتى قبل منه نتوما عاد دابا. فلقطين عادي داكشي، وقلبوها ضحكوا ودوروا، كيضحكوا عليك، يخرجوا السروال عامر. هذا هادشي ديال العروبيه، السروال سروال لا تقولوا pharmacie، ها هو فوق راسي، لا تقولوا pharmacie، ياه. ياه، وما عندهم داكشي، ما كيتهضرش على الكوا وداكشي، ما كاينش هاد التصارات هادي عند الناس ديال، surtout هاد الناس هادو ديال هاد la région، ما كاينش هاد البساله هادي ديال تهضر على هاد الموضوع. هل عمرك شتي هاد الناس هادو من هاد المناطق ils expriment love ولا؟ انت ما انا ما كنتش كنعرف اصلا الشلوح avant lui، انا ما كنتش كنعرف الشلوح، كنعرفو ما داكشي علاش كنقول لك هما كيجيو غير مع بعضياتهم، فهمتي؟ واخا الواحد خاصو يجدد النسل، ولكن راه ما كيتفاهموا غير مع بعضياتهم مازال. وراه كحاولت نضحك معاهم. ال mix شلوح فواسا كيجي مزيان. اختي، انايا بعيدة كل البعد عن فاس. سمع ديك الهيطوكي عيط الراجل، demande des excuses. بغيتيني نوقف معاك، je sais pas، tu veux qu'on envoie quelqu'un leur parler، tu veux que je fasse quelque chose، avec plaisir. نقول شي كاينين des copines في Patreon عندهم 60 عام et tout، يقدروا يتواصلوا معاها. دخلي غدا ال Patreon وشوفي الا بغات شي بنت تمشي هي تهضر. اه، غدا. مرا بعقلها، مرا بعقلها. كاينين des nanas ديال 60 ans et plus. لا لا، خاصني بعقلي. معنا طبيبه، معنا واحد الطبيبة عندها 64 ans، نقدر نطلبها تعيط ليها، يهضروا عيالات كبار مع بعضياتهم. جيتي داسم. J'aimerais bien الصراحه، والله غدا، حيت عرفتي شنو، انا بعدا je suis entourée de هيطوكيات نيت بحالي، حيت انا فاش وصلت انا وحده قالت لي شوفي صافي بلا ما ترجعي، commence à postuler، chercher encore un travail، nanani nanana. On va essayer d'arranger ça ensemble، on va essayer. غدا نلقاو الحل ensemble مع البنات، صافي. À quelle heure حبيبه؟ À quelle heure كديري Patreon؟ 21، غدا 21 marocaine، 21 د المغرب غادي نحلو live ونبداو بك انت الاولى، باش comme ça on voit ce qu'on peut faire. البنات ديال Patreon، عافاكم، si vous pouvez l'aider demain. ولا انا déjà في Patreon. ايوا صافي، غدا في 9 تكوني معنا و عمري ما كندخل. ولا on doit trouver une solution، on doit trouver. صافي صافي حبيبه، merci beaucoup. À demain حبيبه. ميرسي.